السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم وحلقه جديده من مطبخ رجاله احلى اكل في مصر. عزيزي المشاهد، عزيزتي المشاهده، النهارده احنا هنجاوب على السؤال الازلي اللي دايما بيطرح في عيد الاضحى المبارك. هي الفته بتتعمل بالصلصه ولا من غير صلصه؟ اذا كنت بتسال عزيزي المشاهد، عزيزتي المشاهده، من خلال الذوق والطعم والكلام ده كله، فده بيرجع لك وبيرجع لذوقك وبيرجع لذوقك وبيرجع طريقة عملكم للفتة. ولكن التاريخ بيقول حاجة تانية. ايه ده؟ هي الفتة فيها تاريخ؟ الفتة فيها تاريخ. وتاريخ الفتة هو تاريخ قديم قديم، مش قديم قوي يعني، بس ايه، تطور حسب التطورات التاريخية. اذا كان السؤال هو بصلصة ولا من غير صلصة، فهنا نرجع لكريستوفر كولومبوس. هو مش ده اللي اكتشف الامريكتين؟ ايوه، كريستوفر كولومبوس هو اللي اكتشف الامريكتين، هو اللي جاب لنا ماما امريكا دي. بس مع الامريكتين اكتشف حاجتين مهمين جدا: البطاطس والطماطم. ايه ده؟ يعني قبل امريكا ما كانش فيه بطاطس ولا كان فيه طماطم؟ بالظبط. اللي حصل ان العالم القديم ما كانش يعرف حاجه اسمها طماطم، وبالتالي الطماطم اصلها المكسيك. وكريستوفر كولومبوس هو اللي احضر مجموعه من هذه التقاوي او هذه الفاكهه الى اوروبا او الى اسبانيا، ومن اسبانيا انتشرت الطماطم. واحنا في مصر بنقول عليها قوطه، وقوطه دي باللغه الفرعونيه يعني الفاكهه، وبالتالي كانت من ضمن الفواكه. الانسان انتقى منها بقى ايه؟ الصلصه او الطماطم الحمراء الحمضانه سنه، وبدا يبتكر ويخترع الى ان طلع بيها بالصلصه. فبالتالي اصل الصلصه عند المصريين مش ممكن يكون فيه طماطم، وبالتالي الصلصه عند المصريين تبقى عيش ورز وتقليه التوم، لان الطماطم ما دخلتش غير في القرن ال18 تقريبا، على عصر محمد علي ودخول الطماطم مصر. هنا بقى بدأنا نستخدم الطماطم ونحطها. امتى اتحطت بالظبط بقى مش عارف، بس هي بالتأكيد في الأصل ما كانتش موجودة. طب نرجع ورا شوية كمان على الفراعنة. الفراعنة كانوا بياكلوا فتة؟ أكيد طبعا الفراعنة كانوا بياكلوا فتة. الفتة هم اللي هم عملوا الحضارة الكبيرة دي ازاي؟ بس المفاجأة ان هم كانوا بيعملوا الفتة من غير رز. من غير رز، تخيلوا. احنا عاملين نتخانق الفتة بتتعمل بالصلصة ولا من غير الصلصة. الفراعنة بقى كانوا بيعملوها من غير رز. ليه؟ لأن الرز دخل مصر مع الفتح الإسلامي لمصر. أمال كانوا بياكلوا إيه بقى إن شاء الله؟ كانوا بياكلوا الفريك، فتة الفريك. والدليل على كده ان انتوا هتلاقوا ان كل المأكولات المصرية اللي بنحشيها رز، يا اما بنحشيها رز يا اما بنحشيها فريك، فالاصل هو حشو الفريك، والرز دخل بديل للفريك. ومن هنا لو بنتكلم عن الفتة الأصلية في المطبخ المصري، هنلاقي إن المطبخ المصري بيقول عند الفراعين زمان فريك، عيش، تقلية اللي هو التوم، وخلص الكلام على كده. لكن بعد كده، بعد محمد علي، بعد الفتح الإسلامي، ممكن نقول رز وعيش ولحمة. بعد كده عصر محمد علي، بعدها بقى دخلت الصلصة. هي دي حكاية الفتة. الفتة أصلها من غير صلصة، ولكن بصراحة أنا بحبها بالصلصة. ودي كانت حلقتنا من مطبخ رجال احلى في مصر، احلى اكل في مصر. اشوفكم حلقه جديده، واتمنى انها تكون عجبتكم. لو انت بتحب الفته من غير صلصه شير الحلقه، ولو بتحبها بالصلصه شير الحلقه، ولو ما بتحبش الفته شير الحلقه، ولو اتفرجت لغايه دلوقتي شير الحلقه. اشوفكم حلقه جديده، والسلام عليكم.